هلو شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو راح نتعلم شلون نشتري اللون ال UMP الاخضر. طبعا هذا اللون ال UMP الاخضر اليوم نزل، فخليكم ويا الفيديو. Fuck with devils. I'm a rebel. Big city got bitch. I got several. Bitch, I fuck with devils. ورجعنا لكم من جديد شباب. طبعا حبايب قلبي، هسه نتعلم شلون راح نشتري ال UMP الخضراء. حبايب قلبي، اول شغله لازم ننزل VPN سنغافوره، وهسه راح اعلمكم شلون ننزل ال VPN او البرنامج اللي اسمه What's VPN، الوحيد اللي يخليكم تفتحون اللعبه وتشغلون VPN. فخليكم شلون ننزله. مثل ما تشوفون شباب، هاي دخلنا لل Google Play، البحث مالته هو هذا البرنامج اسمه What's VPN، تنزلوه وتفعلوه. هسه راح اعلمكم شلون راح تفعلوه. ندخل عليه، طبعا انا منزله من زمان. ندخل عليه، ننتظره ونختار. اذا ما انتو اول ما تنزلوه ما راح تطلع لكم سنغافورة، طبعا تختارون هيك بهالدول، هاي سنغافورة تختاروها وراح يتفعل عندكم ال VPN. هسه اشتغل عندنا ال VPN. توخرون الاعلان وتروحون تشغلون البوب. رجعنا لكم حبايب قلبي بعد ما نزلنا البرنامج وشغلناه. هسه احنا مشغلين مثل ما تشوفون، مشغلين VPN سنغافورة. هسه احنا بسنغافورة، هسه راح نتعلم شلون نشتري. ندخل على ال shop مثل ما تشوفون، حتى الصناديق تختلف مالتهم، هاي اللبسات كلها تختلف، هاي ما موجودة بالعادي. هاي موجودة مال ال season الثاني، انا عندي هاي اللبسة. خلينا نشوف بعد دقيقة. ماطور حلو هذا كلش. المهم خلينا نشوف ال UMP. مثل ما تشوفون شباب، هاي البارحة نزلت ال UMP، تقدر تشتريها بالعملات النقدية، يعني حتى بالعملات النقدية تشتريها، ماكو بال UC. فخلينا نشتريها هسه. هاي 7 ايام 78، عندك 30 يوم 360، 336، والدائم 672. فخلينا نشتريها ب 672. انا عندي 2700، نشتريها. الله كلش حلوة، ترى تخبل خضراء، لون اخضر، فشي مميز. خلينا نشوفها شباب. صار عندي اعتقد لونين UMP، احلى من اللون القديم. هاي شلون تخبل. طبعا شباب انا ما شرحت عن ال AK اللون البرتقالي، هم تقدر تحول ال VPN مالتك الى الهند وتقدر تشتري اللون البرتقالي ال AK. انا ما اشتريتها بصراحه، لان بال RP راح يعطونا هم برتقاليه، فما يحتاج اشتريها. مثل ما تشوفون هاي ال AK. لا مو AK هاي. المهم شباب، اذا حابين تشتروها ال AK البرتقالية حولوا للهند وتشتروها ب180 UC اللي هي الشدات. فلهنا أنا ينتهي الفيديو، واتمنى نال اعجابكم. على السريع شرحته، طبعا قعدت من النوم قبل شرحته. اشوفكم على خير، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. bye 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 bye.